نيجا موشن باك طاحتك واسيتك كنت ديما معاك بوت انا نعطيك كل شي بوت انا نعطيك كل شي حبيبة في بالي راكي سافا هاك غيت بانك باركاش نيجا السلام عليكم خواتي خواتاتي احبابي احباباتي نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير نعتذر على الغياب تاعي امس يوم امس كانت عندي امور يعني رحنا المسيره الطلابيه في الجزائر العاصمه يعني رحنا انا والجماعه انا والمراجعنا نزيم وحبيب لي نجالهم تحيه واليوم يعني كيما كان طلب تاعكم صفت رسائلكم صفت تعليقاتكم يونس بولماني خرجه من الحمام الوغ احنا الحمام راكم عارفين واش هو بون بالنسبه لدول الخليج والدول العربيه المحضه يعني الحمام يا يكون بيت الراحه يا يكون الدوش احنا الحمام عندنا بخاس كيما المغرب يعني تروح الدوش عدد كبير من الناس كل واحد عنده روبيني تاعو اكسيتيرا الحمام عنده شارب حنا عندنا في بلادنا دونك خارجه من الحمام وكاين نساء يروحوا الحمامات باش يزوجوا بناتهم احنا في بلادنا ولا يكسبوزيو بناتهم ولا يخطبوا لولادهم هذا هو الشيء يعني اللي كاين في الحمامات تاعنا في الجزائر وتحية كاع الناس اللي راحوا الحمام مع يماتهم مع الوالدين تاعهم الوالدة تاعهم كي كانوا صغار وانا واحد من هاد الناس رحت الحمام مع الوالدة تاعي في وسط النساء كنت صغير يعني ما كنتش نعرف المهم خواتي معكم الانستغرام تاعي الرابط راه في الديسكريبشن بوكس رابط التيشيرتات راه في الديسكريبشن بوكس وحتى قناتي الثانية الجيمنج راه في الديسكريبشن بوكس من دون كثرة الكلام يلا نسمعوا يونس بولماني خرجة من الحمام 1 2 3 يلا خارجة من الحمام يا درا ما عندي حتى فكرة على الأغنية كيفاش قادرة تكون آه شعبية هادي شابة كيفاش ندير يا أمي خارجة من الحمام اكسكيزي مو جو مي بيرمي دو دير كو هاد لا شونسون يعني تاع الزمن القيس زمن كيفاش نقول لو فيرج وين كان يعني وين كان الكلام الفاحش ما كاش المراه محترمه وتحشم والراجل الراجل والمراه تمشي يعني هذاك الزمن لونسيان الزمن الجميل جدا اللي ما عشناش حنايا مي هاد لا شونسون راني حاس بلي راني الفواياج ديال الباسي يعني صراحه حاجه كلاسيكيه شابه بزاف ونأكد لكم خواتي نأكد لكم هذا ستيل أنا سي با مون ستيل مي عجبتني بيان لا شونسون علاش باسكو فيها النقاوة فيها ستيل جديد يعني تبدل الريتم هذاك تاع تراب راب اكسيتيرا و ميم طون كاين بزاف ناس في الجزائر اي جو فوز اسيغ كو كاين بزاف ناس يعني يسمعوا هذا لو ستيل تاع الغناء صراحة يعني سواء في الشمال في الجنوب في الشرق في الغرب يعني كاين بزاف ناس وانا نعرفهم وعندي افراد من العائله يعرفهم يعني من الحمام جالي بالفضاء يا البنيه صغيره الهضراك تاع الوقت الماضي كانت انوسون يعني كانت ببراءه يعني كتشالي من الفوطة كتشالي من الفوطة وحشومية مأدبة وبنت الدار حشومية مأدبة وبنت الدار هذو هما لي تخوا باز اللي كانوا كاينين يطلبوهم الناس والرجال في الوقت الزين في الوقت الشباب يعني دروكا ميحوسوا على المال الجاه الشهرة اكسيتيرا يعني الوقت خسر اللي بغيت يمي ما بقى ما نختار انا ماركيتوش واحد الحاجه الناس اللي يعرفوا يحبوا باسكو كاين الناس ما على بالهمش بهذا لو تروك ما على بالهمش بالبنات ما على بالهمش بالامور هذو الا المصلحه فقط تصيبهم ناس ما شي سعداء بزاف في حياتهم من الناس اللي يحبوا ويعرفوا قيمه يعني الامور في الحياه هذو يحمد الله عز وجل اكسيتيرا تصيبهم ناس سعداء فرحانين كيما يونس بولماني في هذا لو كليب راه يبان من اسعد الناس يعني على جال طفله شابه عجباتو حشوميه بالدار اكسيتيرا بتايله راه يفرح راه فرحان راكم تشوفوا يعني امور بسيطه جزئيات بسيطه تخلق السعاده في الحياه هذه صراحه بغيت يمي ما بقى ما نختار وخرجه من الحمام بالفوطه يا خرجه من الحمام عنديش بزاف كنت نهضر مع المراجل نسيم كان يقول لي هذا الغناء يعني بليس الطربوش ويشتحوا هضرنا عليها مش عارف اكزاكتومون لو سوجي سيتي كوا مي هضرنا عليها هكا الحجبان الشعر طويل تيتان وصل لل
الطويل وناس بكري شحال كانوا يبغوا الشعر الطويل ليس لا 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 نسيت نوصل للحزام ولابسه لي زار ولابسه لي زار خارجه من الدار يا ناس زمان كنتوا ديروا العجب المعجب ودوكا كنتوا تقولوا شباب ما يحشمش الشباب لا لا كل واحد يعيش وقته بصراحه هذا الوقت يعني وقت البراءه وقت شباب بزاف صراحه احسن ما يحكوا لنا باسكو بالك ما عشناش فيه يعجبنا الله اعلم الله اعلم وابقى ما نهزر وخرج من الحمام كشاليب الفضاء كشاليب الفضاء يا البنية صغيرة نزل وقصار راني وليت كل يوم يا البنية صغيرة شو راح جابها وين الشيطان ما يجيبها شوف الكوا والبوا يعني المنطقة اللي يشوف فيها منها يعني يا صغيرة لا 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 سيرافي هاد لا شونسون شكر خاص لإدارة فندق شالوكا السيد دايك الطيبي والسيد صدوق ولكل من سامع من قريب وبعيد في نجاح الأمل يعني شكرا لكم من الجزائر نتمنى أني نزوركم كاش نهار يعني يا فنادق جميلة كلمة الحانيوس بولماني تمثيل أمينة ليكيب كاملة اللي خدمت في الكليب نحييكم ونجعلكم تحية كبيرة من الجزائر شكرا على هذا الستايل والطبع يعني اللي فيه نوعا ما واحد الحنين إلى بعض إلى زمن فات وزمن يعني في الماضي صراحة يعني التقاليد والعادات متقاربة جدا بيناتنا تفكير والعقليات جد متقاربة بين الشعب المغربي والشعب الجزائري بصراحة بغيتوا شئتم أم أبيتم هذا واقع لأنكم يعني تشوفوا البلون واللباس التقليدي والمناطق الجميلة جدا وهذا فندق يعني على حسب ما شفنا في لافانت على فيديو يعني عمل رائع يستاهل لايك فوالا زر اللايك مضغوط عليه من طرف زين ومرشدي تحية إلى يونس بولماني من الجزائر ونشكركم على هذا يعني تبدلوا لي دي فوا الريتم يعني تبدلوا خطرات دخلوا عليا راب كلاش اكسيتيرا خطرات دخلوا عليا راي اختارت دخلوا عليا وسي هذا الستيل اللي صراحة عجبني بزاف صراحة ممسي انا ما نسمعش هذه الغنى من اغنية بالذات عجبتني بصراحة الواحد يبدل شوية مهم نشكركم خوتي اخواتاتي احبابي احباباتي قلتكم الفن ما بقاش عنده حدود الفن راه يفوت يعني الحدود اللي كانت مسطرة ليه ما بقاش عنده اي حد من الحدود وبلا ما نكثر عليكم هدرة الفيديو هذا يستاهل لايك ديروا لايك وعلقوا لي في الاسفل تعليقات ايجابية وروحوا الانستغرام تاعي ابوناو وكاين دي تي شيرت كيما شفتوا بداية الفيديو يعني روحوا أيوة تيشيرت تقتنوا راح يكون دعم زين ومشتي وأنا محتاج دعمكم من أجل تطوير القناة إكسيتيرا مهم خاوتي تهلاو في روحكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بيس أوت حبيبة في بالي راكي صباحك غيت بالك بركاش ديكا موش معاك طاحت بك وزيدك كنت مما بغيت انا نعطيك كل شي بغيت انا نعطيك كل شي حبيبة لا مازال فيا انا شاكا السادة هو مما ونكونو هاكا انكرت الاشراقة شافت نسيتي عرفت اخواتي صحابي وجي دمي امتي زورك هوني مازالهم في حيطان بيتي بنيتك مرتي ببيت النيشن معك حياتي لفتي تحت لو سدادي ما حتى ميطوف دارت لي مالينا تبدلتي بيني شوف سكران ندور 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 خسارة خليتي قلبي لا مكسور شربت الكاس حاولت انا باش ننساه ما نسيتك انا ما زال سارح في وار بيبا في بالي راكي صباها غيت بلك بركاش ديكا موش مبا طاحت ديك واسيتك كنت ديما معاك بغيت انا نعطيك كل شي بغيت انا نعطيك كل شي حبيبة في بالي راكي صباحك غيت بالك بركاش ديكا موش معاك طاحت بك وزيدك كنت ديما معاك بغيت انا نعطيك كل شي بغيت انا نعطيك كل شي رافق عمري شحال صعيب يا بصحتك راكي في عشق جديد يا ما فاني لا طالب لا طبيب يا لحية تمشي جي نهار جديد ما عندي حين اقول لي واش ندير ما قري الفرق ما زال عليك رغيب الضحكة في أمي باني لك مشغول أخضيت الله هدك ما شوف الروح